اهلا وسهلا les amis، اش اخباركم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معنا اليوم في فيديو جديد. مرحبا بكم في قناة لطيفة اميمة. اللي مازال ما اشتركش في القناة ما ينساش الضغط على زر الاشتراك او subscribe او abonner وفعل الجرس باش يوصلك كل جديد. وبغيت نقول هذا خبر جد جد مفرح بالنسبة للناس اللي ما حالفهمش الحظ في المعهد العالي للمهن التمريضيه وتقنية الصحة، وراه كاين معهد اللي زوين حتى هو، معهد حتى هو اللي في ال domaine ديال la santé، معهد اللي سميتو IFPS، يعني معهد التكوين المهني في الميدان الصحي. هذا المعهد فيه جوج ديال الشعب. الشعبة الاولى النقل والاسعاف الصحي، يعني un technicien ambulancier، يعني اللي تيخدم في l'ambulance، اللي كيدير الاسعافات الاولية بالنسبة par exemple مثلا هكا فاش كي شي patient كيكون مثلا مريض داير شي accident ولا هذا، دوك الناس اللي كيجيو في l'ambulance هذوك هما تيكونوا قاريين، يعني عارفين الاسعافات الاولية. الا كان عنده par exemple مثلا شي نزيف، الا كان المهم اي حاجة، كيحاولوا يديروا ليه الاسعافات الاولية باش من يمشي l'hôpital يكملوا على داك الشيء. المهم quand même كيتسمى راه زعما شوية عتقوا شي شويه، عاد ديك الساعة كينقلوه نيشان l'hôpital. هاد الشعبة ديال الاسعاف، النقل والاسعاف الصحي، اللي كتسمى un technicien ambulancier. donc شنو الشروط ديالها؟ في الاول كيخص المترشح يكون من جنسية مغربيه، يعني marocain، وخاصو يكون السن ديالو ما تيفوتش 30 عام عند تاريخ اجراء المباراة. المترشح خاصو يكون المستوى الدنيء ديالو، يعني اقل حاجة تكون عنده البكالوريا او ما يعادلها. donc او لا المترشحون الحاصلون على دبلوم تاهيل مهني او ما يعادله، يعني مثلا الا ما كانش عندك البكالوريا تكون ضروري عندك دبلوم ديال التاهيل المهني. هادو بالنسبة للشعبه ديال النقل والاسعاف. كاينه شعبه اخرى اللي هي كتسمى شعبه مساعد في العلاج، aide-soignant. هاد الشعبة سيدي حتى هي كيخص الناس تكون ما فايتاش 30 عام، كيخص تكون اقل مستوى عندك هو التاسعه. الاخرين قالوا اقل مستوى هو الباك، هذا اقل مستوى هو التاسعة او لا كيف ما الشعبة الاخرى. sinon par exemple مثلا تكون عندك غير ديبلوم ديال التخصص المهني، ديك الساعة ما غيسولوش على niveau القراية ديالك فين وصل. donc سيدي هنا بالملف كيفاش غادي ترشح؟ غادي تاخذ نسخه بالنسبة للنقل والاسعاف الصحي، عندك خاصك تاخذ نسخه، عندك copie égalisée ديال la carte nationale، نسخه ديال هاد الشعبة كتطلب حاجة مهمه، يكون عندك ال permis، ال permis que ce soit B يعني ديال السيارة ولا C ولا je pense واش يمكن حافلة كبيرة ولا شاحنة ولا je sais pas. المهم عندك B او C، يا اما B يا اما C. automatiquement الناس اللي عندهم C راه كتكون عندهم B عاد كياخذوا C. donc ضروري هنايا كيطلبوا ال permis. كذلك كيطلبوا نسخه مصادق عليها لشهادة مدرسيه اصلية تثبت مستوى السنة الختاميه، زعما شي حاجة بانها كتثبت، تاخذها من المدرسة فين قريتي، كتثبت بان راك عندك البكالوريا، اولا مثلا هكا الباك تكون هكا شهادة البكالوريا دير لها photocopie égalisée وديرها حتى هي. ونسخة مصادق عليها لكشف النقط للسنة الختاميه، كذلك ال relevé de notes حتى هي هذيك اللي كيعطيونا في الاكاديميه، اولا نسخه مصادق عليها لكشف النقط. هذه بالنسبة للناس اللي قلت لكم عندهم دبلوم ديال شهادة التاهيل المهني. donc بالنسبة للشعبه ديال المساعد في العلاج، هذه كتطلب غير la carte nationale، كتطلب شهادة ديال بانك تثبت بانك راك في التاسعه، ولا شهادة بانك راك كنتي في هذاك التخصص المهني، وكيطلبوا ال relevé de notes ديال التاسعه. donc تودع ملفات الترشيح وجوبا على المنصة الإلكترونية المعدة لهذا الغرض بالموقع. donc هنايا هادشي شنو غادي دير لي؟ غادي غير تسكانيه وغتحطو في هذا الموقع ديال ifps.santé.gov.ma حسب الأكاديمية الجهوية للتربية والتكوين أو المديرية التي يقطن بها المترشح، كما هو مبين في الجدول المرفق الثاني، وكذلك حسب المسلك أو الشعبة المراد التسجيل فيها ابتداء من 8 نوفمبر، ويعتبر 17 نوفمبر آخر أجل للتسجيل. donc عاطينكم من 8 نوفمبر حتى le 17، ولن يقبل أي طلب من هذا. يعتبر عدم تحديد السلك أو الشعبة donc هنايا مثلا إلا ما حددتيش اين شعبة بغيتي راه الترشيح ديالك يكون. كيكون ملغى. Donc هذه هي l'affiche اللي خرجت وزارة الصحه. هاد l'affiche ها هي. Donc فيها بان ال concours غادي يكون يوم الاحد ان شاء الله 11 دجنبر. المهم هنا كاينه في مجموعة من المدن المغربيه، غتكون اكادير، كازا، الرباط، طنجه، العيون، فاس، مراكش، وجده. وتحدد عدد المقاعد 770 مقعد. Donc هنايا راه déjà نفس الحوايج كيتعاودوا، هما نفسهم. Donc هنايا ها هو le site هنايا راه هذا هو le site ديال ifps.santé.gov.ma. Donc ملي غادي تدخلوا ليه، هما غادي يقولوا لكم غادي تعمروا ال formulaire، غادي تسكانيو، وها هي compléter ال formulaire، choisissez، غتختاروا IFPS اللي بغيتو. هادشي في ال site غتلقاو. Ajouter les pièces documents، les pièces joignant des documents scannés. Donc هادوك les documents اللي ذكرت لكم قبل غادي تسكانيوهم sous forme PDF. الناس اللي ما كيعرفوش كيفاش PDF، soit تمشي لشي مكتبه قريبه لك ولا شي cyber، soit تستعمل l'application CamScan. هادي راها كتسكاني ليك sous forme ديال PDF. ما عرفتيش تستعملها، دير غير comment utiliser CamScan في يوتيوب، غتطلع ليك وغيوريوك كيفاش. Vérifiez vos informations puis cliquez sur enregistrer. فاش كتدخل المعلومات ديالك غادي تكليكي على enregistrer. Après غتخرج لك واحد la formulaire. هذيك la formulaire خاصك تحتفظ بها بحال الشكل ديال l'espèce، غتحتفظ بها حتى ديها معاك نهار ال concours الكتابي ان شاء الله. Donc هنايا aucune modification. الا مشيتي تا فاليديتي ما كتبقى عندك، ما عندك ما تصحح، تقول انا خطات في شي حاجة نصححها. Toute fausse information، ولا شي information كتبتيها غلطه، راه حتى هي تقدر تانولا لك ال candidature ديالك. L'inscription dans deux IFPS 1. Donc هنايا الا مشيتي تسجلتي في جوج ديال IFPS، مثلا تسجلتي في ديال الرباط وفي ديال كازا، غيتلغاو، كيبغيو غير وحده وشعبه وحده، ماشي غتمشي تسجل فيهم بجوج. L'inscription sur le site plus d'une fois. Donc هنايا خاصك الموقع تمشي تسجل فيه مرة واحده، ماشي تبقى تعاود تسجل. ال formulaire ne donne pas de droit de donc هاد la formulaire اللي غتسجل، اللي فاش غتسجل غتطلع لك هاد ال formulaire، غير كتعطيك بانك غادي تمشي دوز، اما ماشي غير كتقول لك راه صافي تقبلتي inscription définitive. Non، ضروري غدوز ال concours. Donc la présentation de la carte nationale et la formulaire. Donc هنايا نهار ال concours خاصكم ضروري ديو معاكم la carte nationale، كذلك ديو معاكم هذيك la formulaire. Donc هنايا كنظن زعما جميع المعلومات ذكرتهم ليكم. Une fois غيكون شي حاجة بالنسبة شنو غدوز شنو هذا، غادي نخبركم في الحين. يعني انا معاكم دائما حاضره ناظره. اللي عنده شي تساؤل مرحبا. حاولوا تزورونا على موقع التواصل الاجتماعي الانستغرام اللي هو لطيفة.اميمه_8 يوتيوب. هذا كنجاوبوا فيه كل شيء، دائما حاضرين ناظرين في les stories. الناس كان زعما يبقاو يشوفوا les stories ديالنا، اي حاجة مهمة في هذا المجال فراه كنجاوبكم عليها، كنحاول نبوستيوها لكم. وبسلام عليكم، الى فيديو قادم باذن الله، وما تنساوناش من les likes و les partages والدعم ديال القناة ديالنا. مع السلامه.